بحب العدسات، حبيت نعمل make up مع بعض. make up غريب. يعاملني بطيبة وإحساس، بيدلعني قدام الناس، بيعرف إني رومانسية، بيلعب على الوتر الحساس، يدوب روحي يدوبني بكل زيارة بيعجبني، ونظرة عينه خلتني أضرب خماسي في أساس. يعاملني بطيبة وإحساس، يدلعني قدام الناس، ده بيعرف إني رومانسية، بيلعب على الوتر الحساس، حط ايلاينر ولا لا؟ يدوب روحي يدوبني بكل زيارة بيعجبني، غمق شوي. ونظرة عينه خلتني أضرب خماسي في أساس. يتكلم يجن يجن جنوني، غير شكلي أنا ومضموني، أنا ومضموني، سيطر وتمكن من قلبي، سيطر وتمكن من قلبي، يسري في دمي والأنفاس، يسري في دمي والأنفاس. عاملني بطيبة وإحساس، يدلعني قدام الناس، بيعرف إني رومانسية، بيلعب على الوتر الحساس، يدوب روحي يدوبني بكل زيارة بيعجبني، ونظرة عينه خلتني أضرب خماسي في أساس. حابة أركز على العيون اليوم كتير. شو رأيكم؟ شوية glitter وبس، ما نعمل أكتر يعني. باخذ لون البيج. الراية البيضة برفعها وأوامر حبه بتبعها، ما عارف نقطة ضعفي من بين العالم والناس. الراية البيضة برفعها وأوامر حبه بتبعها، ما عارف نقطة ضعفي من بين العالم والناس. لما يتكلم يجن عادي عادي تخفي يجن جنوني، عليك الأمان خير. غير شكلي أنا ومجنون. كانت هون بطلع على حفتي، وين حطيتها؟ ما حدا قرب على حبسة حدا، ما حدا يبوق حبسة حدا. ما بعرف. اخ يا علمي مشاكلنا نحن البنات ما احلاها. اخذتي فرشايتي، اخذتي مسكرتي، اخذتي حبستي. شو رايك ب make up العيون؟ لا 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 تخافي، لا لسه طالعه. حط ايلاينر ولا لا؟ طيرنا الفرشاية من ايدنا. والله الموضة الايلاينر حسه خفيف. هيك نعمل شرطة صغيرة. ما انا صار لي زمان ما عملت make up بس هيك. العينين الايلاينر بس حسيته خفيف. اغلبية بتعرفي انه رانيا ما انتبهت اني حاطة عدسات؟ رانيا ما حاسة في شي غلط، مو غلط قصدي، ما حاسة في شي يعني انه جديد متغير عليكي؟ حاطة شي بس حاطة شي جابتها. ايه شو رأيك باللون؟ شوف ما احلاهم؟ مثل لون زيتوني، لونه زيت. الإضاءة عكسها بتعطي على انا إيه هلا بدون إضاءة ما ببينوا، طلع ما ببينوا كتير. مع الإضاءة شايفة حاولت امي عيون القطة. شايفة على الإضاءة كيف إيه ببينوا؟ هلا غلط. ايه كتير حلوين. بيعطي على اللون العسلي بالأول. هن جايين زيتوني شير بيقولوا لهم. بني عسلي. ايوه بس كتير بحب هذا اللون عن جد. بني زيتوني بني على غمائية. لا لون العيون الاساسي ليكو ليكو شايفتيه؟ هون بعدين بيجي لون الزيتوني، عاملين mix خطير. هاي عبالك صايرين مع بعض. الكل. يلا ان شاء الله. والله مفكرة خلصتي انت؟ انا خالصة، بس بدي شعري والبس خالصة. يلا اخوكي ما بعرف اي سنة رح يجي، مو اي سنة، اي سنة. لا خليها هو بالشعر لك، انا دقيقتين بحط. خلص زبطي امورك وانا رح اخلص. شفت حالي أنا فيكي غريب هالإحساس. تعي ننسى اللي كان ونعيش احنا سوا ويعرف الزمان. والله انا بحب الايلاينر للصراحة. خلونا نقرب المراية هيك شوي. من بين كل هالناس شفت حالي أنا فيكي غريب هالإحساس، كيف قلبي بيناديكي لو بيدي بس خبيكي فيه جوا عيني. ايوه هيك. خلينا احس ان الحياة ضحكت شوي. تكوني مني قريبي، كيف بشوف الكون وبس تسحر عيون، ولما تغيبي عني حبيبي يلا كيف شو بحب الليل انا علينا يطول وصعب النوم. تعي ننسى اللي كان ونعيش احنا سوا، ويعرف هالزمن الهوى، ونروح أبعد مكان يسكن فينا الهنا. خليكي جنبي يا أحلى ملاك، بعطيكي كل شي، كوني لي ملاك، ما في عيش لو لحظة بلاك. نسيني حضنك مري واللي كان، تعال ننسى اللي كان ونعيش احنا سوا.